الصويح على الغرس، الصويح على السجاد. وهذا الغرس هذا انت اللي عملته وانت اللي لاهية به وانت. ايه غرامي هكا ونبدا سير حبيبتي ريتها معزة الغرس عندي، صدقني من معزة صغار. هكا حبيت انه دارك تكون مزينة وتكون فيها الصغرى انا هكا غرام. عامله هنا هوني سابريلا تحط tuyau، تحط ال tuyau وتبدا تسقي. نحب انا هكا الغرس، نحب النظافة. يا شعب الناس الكل يا ربي تتلهى بزنقها والناس الكل تنظف يا وخير. معناها انت حابة انه على اساس مدينة القروان ما فيهاش برشا حدائق وما فيهاش برشا شجر. ما فيهاش. حبيت تعمل انت هالمساحه هذه باش نتفرعد صغيراتي، انا نخرج نلقى في وجه حويجه نتفرعد فيها، واللي يتعداو بسكليت هكا الجوناس وكا كبار وصغار يبداو يتصوروا ويشيخوا كيما هكا. شجرة ال vanille تسمى vanille تاع زينة وفيها الريحة سبحان الله. فيها الريحة تعمل هكا تلقى الريحة. تراها هكاك تقول زينة وهي فيها الريحة. فلايو. فلايو. هذا فلايو. شو نتاع خطر منه هذا، خطرت منه؟ اي تقطر عندنا فلايو سوري، هذا يتسمى سوري ها والعربي. عندي الفلايو والعربي ها هذا العربي تاعي. وهذا الكليل، هذا الكليل اللي يتسمى بلدي، هذا مش عربي. حبق، هاي الحبقه هذه الفوقانيه. هذه لا هذه محمد رسول الله، هذه حبقه. هي حبقه. هذه حبق زاد الحبق راهو فيه السوري فيه العربي. صح. هذا الحبقة نتاعنا. هذه لا مش هذه. هاي شو اسمها؟ هي كوتشا ودني ذي القطوس. كوتشا. هذيك تاع زينة. نوع النباتات سبحانك يا الله جربتها، تعرف انا اول مرة الحق نغرسها، ومن نوع النباتات اللي الحن يرعى فيها. احبها. تعمل هكا اخويا سبحانك يا رب، تعمل هكا للكعبة تلقاها ريتو، تعرف شنو معناها العسل يبدا في ديني لقطة رحيقها فيها. اي هي هانا يا ريتها، اغزر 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 ها هانا ونحل يشيخ عليه هذايا من غادي مرتقوش. ايوه يسوي الكحه، هذا مرتقوش، هذيا ياسمينة الشيء. ماشي كيما ياسميننا احنا نتاع تونس، اخسر الكعبة ريتها تبارك الله فيه ريحه مصلي على النبي تو صايمين فروشي الله اعلم. هذا صبع، هذه ياسميننا احنا، هذه ياسميننا نتاع تونس. ياسمين ايوه. حاولتي كاينو كمال دارك، جزء من دارك، جزء من حياتي، من داري، من اللي تصوروا مخك. بابا يرحم زوجها، يرحم فروجه، يحب الغرس. كان عندنا حوض كبير، ما بديت بشوي بشوي خرجت البر وبديت كل ما تعمل حاجة. الله يعطيه الصحة. هذايا نعناع، هذايا نعناع العربي، وهذايا حبق، هذايا الحبق زاده، هذا الحبق نتاعنا، وهذايا فله. شنو ناقص باش تحبي تزرعي؟ شنو تحبي تزيد تزرعي؟ نحب كل مرة نزيد حاجة. مثلا كان نقولوا مثال ثمك الجمعيات يجيبوا لك احواض ومحابس وحاجات، شنو تعمل؟ ناقص كل شيء. تصوروا مخك ناقص. الحية ذي الزرقاء ذي الكل صدقني كي نلقى المهم يخليوني راه انا خاطر نضمن في داري ومن ذوما جيراني معناها اكثر قديمة ما حقيقة ما قلقونيش. نلقى مريتها من شفت الزنقة، الزنقة ذي شفت الزنقة كلها نغرسها ونتلهى بها، عندي حاجة عادية ما تقلقنيش. مثلا شنو تقول؟ يجيبوا لي والله نغرس ونتلهى. انا عندي محبة وخلي حتى اللي تعدى يلقاوني نتفرهد. العباد عايشه في ال stress، عايشين في ال stress، حتى الشباب يلقاو وين يتصور، يلقاو وين يتفرهدوا بالحق راه.